السلام عليكم. جيتكم ان شاء الله بواحد الوصفه، ان شاء الله كاع الناس تتبغيها، تيبغيوها الناس، ولكن من الاحسن بغيت نصوبها بيدي باش اي واحد يعود يصوبها في الدار. حاجة تكون مصوبه باليد ماشي هي اللي تتشرى. انا جيتكم بواحد كيلو لاروب ديال الفلفله الحاره، كيلو لاروب، كيلو ديال الفلفله الحلوه، كيلو هي من سميتو خاص يكون كيلو كيلو، ولكن انا بغيت نقص شوية الحار، ما تجيش حارة بزاف. وتشدوا هاد الفلفله الصغيرة ها هي، تحيدوا لها غير هاد الشويه هذا صافي، حطوها غير هذا الرويس ها هو بحال هكا، تحطوها خلوها بالزريعه ديالها. الكبيرة تاني كذلك غنحيدوا لها غير هاد الدواره ها هي، غادي نقطعوها بحال هكا وبحال هكا، حتى هي تبقى حتى هي بالزريعه ديالها. المهم كيلو لاروب فلفله حارة، كيلو فلفله حلوة. نجيبو كوكوط غادي نديرو الفلفله ديالنا هنا، ونزيدو عليها الفلفله الحارة، كلشي مغسول كلشي مقاد. نتمنى ان شاء الله تعجبكم. غنديرو كاس ديال الملحة، كاس عامر ديال الملحة، كاس عامر ديال الخل، غادي نسدو الكوكو، غادي نسدوها مزيان، غادي نردوها طيب، غادي نردوها على سميتو، نقصو نخليوها تتغلى ونقصو على البوطه ونخليوها طيب مزيان. السلام عليكم. الفلفله ديالنا طابت، ها هي راه تخنق الريحة ديالها، دخلت ليا في الكراج ديالي. انا نطحنوها، انا المهم غادي نطحنها. بسم الله. المهم هي طحنات، هي تتبان لكم، هاهي مزيانه، الهريسه زوينه، طحونه مزيان، طيبة مزيان، الحمد لله. هذه ديريها في طاجين، ديريها في اي حاجة غتطيبيها بلا ما ديري لي بلا ما ديروا البزار. المهم معلقه منا بركة منها تطلق المذاق ديالها. الحرورية ماشي ما تقويش، كانت حارة بزاف ما تقويش. المهم ديروها في بلاصة البزار. هادشي علاش تعجبني انايا ديما تنديرها. هريسه تجي زوينة. المهم مصوبها على يدك، مصوبينها على باش تعرفي شنو كاين فيها. انا تنفضل هذه حسن ليا ما نشريها. وانتوما النظر ديالكم ولا عجباتكم. المهم ها نتوما ها هي كي دايرة، ها نتوما تشوفوا فيها، ها انتي شوفوا، ها شتيها الفلفله. المهم تبغيو تمشيو تشريو الفلفله والحمراء، كلها حمراء، الحارة حمراء والحلوه تكون حمراء. المهم تكون حمراء باش تعطي اللون ديالها زوين. وهادشي اللي الحاجة اللي تتعجبني راه تنوريها لكم، وكون مجرباها، تنكون مجربه انا وتنعرفها مزيانه، راه تنلوحها لكم باش ديروها نتوما، ماشي مشكل. هذه بعدا ماشي غادا تعرفي شنو كاين، شنو فيها وشنو دايرة فيها. بغيتي تنقصي من الملح نقصي، بغيتي تنقصي من الخل. المهم داكشي انا المقادير ديالها كيلو ديال الحارة وكيلو ديال الحلوة. انا ما بغيتش نقوي الحار لا قبل الحرورية ودير طيبي بها تعود طاقة الحرورية، الدراري ما كيبغوش الحار. وهادشي اللي كاين. هي راه صحية مزيانه، ما ماشي زعما نقول لك شي حاجة خايبة، راها صحية زوينة. وشكرا، و راه ديما ان شاء الله تكون شي حاجة جديدة عندي زوينة رانا نديرها لكم، وتندير لكم شي حاجة صحية اللي ياكلها الكبير والصغير. وشكرا.